بيبدأ المسلسل بفرانك كاسل اللي هو ذا بانيشر بعد ما صفى كل أفراد العصابات اللي كانوا السبب إن هم يقتلوا مراته وعياله، وقرر يعتزل ويختفي تماما عن الحياة دي خالص ويعيش في سلام، وغير اسمه بقى اسمه بيت، واشتغل في الفاعل في موقع بناء، والناس كلها فاكراه مات أصلا، بس الكوابيس لسه بتطارده. في الموقع ده بقى بياخد باله من عيل صغير كده شغال معاه اسمه دوني، ودوني ده بيتورط مع عصابة تقيلة، ففرانك بيلبس لبس بانيشر تاني وبيخش يفرم العصابة دي كلها عشان ينقذ الواد الصغير. الضربة دي بقى بتخلي هاكر اسمه مايكرو يلقط طرف الخيط ويبدأ يراقبه ويعرف ان هو لسه عايش. ففرانك بيوصل لمايكرو ده وبيعذبه عشان يفهم هو مين، فبيكتشف ان مايكرو ده كان محلل في ال NSA اللي هو امن الدولة الامريكي، ولقى فيديو لفرقة فرانك القديمة ايام افغانستان، ايام ما كان في المارين زمان والجيوش وكده، وهما بيعذبوا ويقتلوا ضابط افغاني اسمه احمد زوبار. مايكرو وقتها حاول يبعت الفيديو ده لدينار مداني، ودي عميلة الامن القومي اللي كانت شغالة مع زوبار ده زمان عشان يوقفوا تهريب الهيروين. قيادات مايكرو دي على طول حاولوا يصفوه عشان يداروا على الجريمة، بس هو فبرك ان هو مات واستخبى في الضلمة وساب عيلته عشان يحميهم. فرانك بدأ يفتكر الاحداث فعلا ويوضح ان هو وصاحب عمره بيلي روسو اتجندوا في فرقة سرية اسمها سيربروس تحت قيادة واحد اسمه ويليام رولينز. الفرقة دي كانت بتنفذ عمليات اغتيال قذرة جدا، ورولينز لبس الضابط زوبار ده تهمة خيانة وأمر فرانك إن هو يقتله. ففرانك ومايكرو بعد كده بيكتشفوا إن في مصيبة أكبر. فرقة سيربروس دي ما كانتش تابعة للكونجرس أصلا ولا فرقة حكومية. رولينز كان بيمول عملياتها عن طريق تهريب الهيروين جوه جثث العساكر الميتة، ولما زوبار ده اكتشفهم رولينز قرر يخلص منه. ومش بس كده، رولينز هو اللي امر بقتل فرانك كاسل وعيلته عشان يداري على كل حاجه، وبسبب الضرب الجانبي ده عيلته هي اللي راحت في داهيه. فرانك ومايكرو بيتفقوا يتحدوا مع بعض عشان يصفوا كل القيادات دي وياخدوا خيط تاني من صاحبهم القديم في الفرقه اللي هو كان اسمه جونر هندرسون، بس رولينز بيبعت رجاله تصفيه وفرانك بيفلت بالعافيه. وعلى الناحيه التانيه دينا مداني دي كانت ماشيه في التحقيق وبتروح لبيلي روسو اللي هو بقى ماسك شركه امن خاصه اسمها انفيل عشان تساله، وتتطور علاقه بينهم لقصه حب. فرانك بيروح لبيلي بيطلب منه مساعده، فقال له لا معلش ما اقدرش اساعدك، وعلى فكره انا ممكن اخرجك من البلد دي في هدوء من غير ما حد ما ياخد باله. بس الحقيقه ان بيلي روسو ده شغال مع رولينز اصلا من زمان وبيقبض منه عشان يمول شركته، وهما الاتنين بيخططوا ان هما يخلصوا على ذا بانيشر. وفي نفس الوقت كورتيس وده صاحب فرانك القديم اللي بيعمل جلسات علاج نفسي لمحاربين كده بعد الحرب، بيحاول يساعد شاب متدمر نفسيا اسمه لويس ويلسون. ولويس بيحاول يشتغل في انفيل بس بيلي بيرفضه بناء على نصيحة كورتيس ده، فلويس بيتجنن جدا وبيبدأ يشتغل ويعمل قنابل ويفجرها في المدينة كنوع ان هو معترض على اللي بيحصل. فرانك بيتدخل عشان يوقفه، فصورته بتطلع في الكاميرات والناس كلها بتعرف انه لسه عايش. وبعد كده لويس بياخد الصحفية كارينج اسمها كارين بيج يهدد بيها، ففرانك بيروح ينقذها ولويس بيموت في الانفجار. وبعد كده مداني بتوصل لفرانك وبتقوله ان مايكرو ده الهاكر سلمها كل الادله ضد رولين وتطلب منه يسلم نفسه للعداله، بس بيلي روسو بيظهر وبيهجم عليهم وفرانك بيهرب، ومداني دي بتفهم ان حبيبها بيلي ده مشارك في المؤامره كلها. ونهايه الجزء الاول بتخلص ان رولينز وبيلي بيخطفوا عيله الهاكر مايكرو عشان يضغطوا على فرانك، وعلى الناحيه التانيه فرانك ومايكرو بيعملوا خطه كده بالاتفاق مع مداني ويسجلوا اعتراف كامل بكل الجرائم، وفرانك بيسلم نفسه لبيلي ورولينز، وهناك بيمسكوه ويعذبوه بشكل صعب قوي كده. فرانك بيقول لهم على فكره انا سجلت لحظات التعذيب دي كلها وهنزلها على النت، وبيستغل اللحظه دي وبيقوم نازل في رولينز ضرب لحد ما بيقتله بايده. وكان بيلي روسو بيهرب الناحيه التانيه وفرانك بيلبسه في حيط كده، وفرانك بيستفرد بيه في الملاهي في نفس المكان اللي عيلته اتقتلت فيه، وبدأ ينزل فيه ضرب وبياخد وشه يفرمه في ازاز مكسور كده ويسيبه مشوه عشان يعيش طول عمره مشوه ومتحسر. والموضوع بينتهي ان مداني دي بتلبس كل المصايب لبيلي روسو، ومايكرو الهاكر بيرجع لعيلته عادي معزز مكرم، وفرانك بياخد براءته وبيبدأ يحضر جلسات علاج المحاربين عشان يبدأ حياة جديدة، علاج نفسي يعني. السيزون التاني بيبدأ معانا بعد سنة وفرانك عايش في حاله ومسافر بين الولايات، بس الصدفة بتخليه يتدخل في خناقة كده في بار عشان ينقذ بنت صغيرة اسمها ايمي. وايمي دي كانت اتورطت في صور ابتزاز لسياسي مشهور. في قاتل مأجور كده اسمه جون بيلجريم نزل تصفية في كل اللي ليهم علاقة بالموضوع ده، ففرانك بيرجع تاني بانيشر زي ما كان عشان يحمي البنت دي. وفي نفس الوقت بيلي روسو في المستشفى وشه متخيط ومتبهدل، وبقى يرسموا على وشه ملاكم متشوه كان اسمه جيجسو، وفاكر نفسه ناسي كل حاجة بعد فترة المارينز. وبعد كده بيلي بيهرب من المستشفى ومبقاش فاكر فرانك عمل فيه كده ليه، وبدأ يجمع العساكر القدام ويعمل بيهم عصابة. وفرانك بياخد قرار ان هو ينهي القصة دي خالص للأبد بالتعاون مع مداني وكورتيس. فقصة البنت ايمي دي بتطلع انها كانت مع عصابة صوروا عصابة سيناتور، وده ابن ناس أغنياء ومجرمين كبار، عيلة اسمها شولتز. العيلة دي هي اللي مأجرة القاتل بليجريم عشان يمسح أي دليل، وقصاد الخدمة اللي بيعملها لهم دي بيعالجوا مراته المريضة.
وكان على الناحيه التانية بيلي روسو بيعمل فخ لفرانك يخليه يفتكر انه قتل ستات ابرياء في بنك، وفرانك بدأ يتدمر نفسيا وبيسلم نفسه للشرطة وهو مقهور. بس كارين بيج ومداني بيكتشفوا ان بيلي هو اللي قتل الستات دي ودبس فرانك في الموضوع ده، وبيطلعوا فرانك من السجن. وبعد كده جون بليجريم بيخطف ايمي عشان يستدرج فرانك بيروح له وبتحصل بينهم معركة طحن كده. بس لما فرانك بيجي يقتله بليجريم ده بدأ يتحايل عليه، قال له انا عندي عيال وبعمل كل ده عشان مراتي وخايف على عيالي حتى لو قتلتني من عيلة شولتز دي. ففرانك بيسيبه وبيروح بنفسه لعيلة شولتز دي وبيصفيهم عشان يأمن حياة البنت ايمي وبليجريم وعياله. وبعد كده مداني بتبتدي تشك في الدكتوره كريستا دي وبتحصل بينهم خناقه كده، وبدات تزقها من الشباك تطيرها. وبيلي روسو بيعرف وبيجي ينتقم من مداني، بس مداني بتلحقه بطلقتين كده في بطنه، وبعد كده بيهرب وهو بيموت وبيستخبى في البدروم بتاع كورتيس، وبيطلب منه يجي يقعد جنبه عشان ما يموتش لوحده. بس اللي بيدخل عليه بيكون فرانك كاسل. فبيلي بدأ يعتذر ويقول له انا اسف، انا والله ما فاكر حاجه من التفاصيل دي، انا مش عارف انت ضربتني قبل كده ليه. بس فرانك ما بيديش فرصه للكلام وبيطلع مسدس ويديله طلقتين في دماغه وبينهي اسطوله بيلي روسو دي للابد. وفي الاخر ايمي بتسافر تبدا حياه جديده، ومداني بتروح تشتغل في CIA وبتكلم فرانك ينضم لهم في فريق عمليات. بس فرانك بيرفض وبيقول لها لا، انا هكمل في طريق ذا بانيشر، بنظف الشوارع من اي مجرم او اي واحد وسخ بيقف بطريق. ده كان الفيديو يا جماعه. الفيديو مش قصير خالص ولا حاجه، انت اصلا اللي بيشوف ملخص بيشوفه عشان يعرف يشوف الفيلم ولا لا، او عشان برضو يكون مثلا ناسي الجزء الاول فبيشوف التاني، حاجه كده يعني، فاهمين؟ انما مش برضو ما انا لو عملت لكم مثلا فيديو ساعه زي ما هو كان معمول هتستفيدوا ايه عن الناس التانية؟ لازم اتميز بحاجه، فاهمين ازاي؟ ساعات بتخيش وساعات لا. وانا لو حسيت ان الفيديو قصير اوفر هقول لكم لا انا هعمله تاني عادي. بس برضو يعني انا قررت القناه دي بدل ما كنت راكنها وانزل في العيد بس، بنزل كل يوم مسلسل، ولو في فيلم في السينما بنزله اول حاجه. انا عندي على فكره قناتين تانيين بوقف كل حاجه وبصحى من النوم مخصوص عشان الفيديو لسه نازل ده. ومع السلامه. مش دور واحد. ده كان الفيديو يا جماعه، اشوفكم في حلقه جديده، وصلوا الفيديو 40 لايك ومع السلامه. اللي كسب الايفون معانا يا جماعه واحد اسمه محمد فهمي، انا ما اعرفش ابعت لكم صورته واحط كومنت. ومع السلامه. انا يا جماعه قناه ملخصات من الاخر، لو انت عايز اي فيلم معين قول لي هعمله لك واكتبه لك في الكومنتات. لو انت عايز مثلا شايف ان انا انا لا يعني عملت انواع كتير جدا عادي، بس انا لقيت ده بيتشاف اكتر لحد ما نحقق الربح. بعد شهر مثلا نبدا نشوف بقى الدنيا ايه عباره عن ايه. تمام. عامل ليكوا صاحب على الايفون عايز تكسب، وصل الفيديو 40 لايك واختار واحد من الكومنتات. ولو وصلنا 200 سبسكرايبر اختار واحد بالليل. واشتغلوا كده يا جماعه معايا في السبسكرايبرز والحاجات دي، لان انا لسه بشوف القناه يعني في فيديوهات بتتشاف قوي، فيديوهات لا، ولا فيديوهات اقترحت الاجانب وبتاع. فعلى قد ما نقدر عايزين نكمل القناه بشكل محترم يعني. اشوفكم في حلقه جديده، وصلوا الفيديو 40 لايك ومع السلامه. شايف قوي فيديوهات لا، ولا فيديوهات اقترحت الاجانب وبتاع. فعلى قد ما نقدر عايزين نكمل القناه بشكل محترم يعني. اشوفكم في حلقه جديده، وصلوا الفيديو 40 لايك ومع السلامه. محترم يعني. اشوفكم في حلقه جديده، وصلوا الفيديو 40 لايك ومع السلامه. شايف قوي فيديوهات لا، ولا فيديوهات اقترحت الاجانب وبتاع. فعلى قد ما نقدر عايزين نكمل القناه بشكل محترم يعني. اشوفكم في حلقه جديده، وصلوا الفيديو 40 لايك ومع السلامه.